السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة أم عبد الله مع الأدوية النبوية. أختي الكريمة، أختي الحبيبة، أخواتي الأحباء الكرماء الأعزاء الأفاضل، كيف حالكم يا حبايبي؟ يا رب تكونوا بخير وسعادة إن شاء الله، وكل السعادة وكل الخير كله في تقوى الله وطاعة الله. ولست أرى السعادة تجمع مال، ولكن التقي هو السعيد. أختي الكريمة، أختي الحبيبة، أخواتي الأحباء الكرماء الأعزاء الأفاضل، إن شاء الله النهاردة حبايبي هنتكلم عن فوائد الترمس. وقبل يا حبايبي أن نبدأ سمعان هذا الفيديو، فلا تنسوا الاشتراك واللايك وتفعلوا زر الجرس ليصلكم منا كل جديد إن شاء الله بأمر الله سبحانه وتعالى. أختي الحبيبة، نتكلم عن فوائد الترمس. الخطوة الأولى حبايبي يعني الترمس أشياء بسيطة ولها فوائد كتير وعن تجارب، واللي مش مصدق يجرب يشوف التجربة ديت، والتجربة هي البرهان. التجربة هي البرهان. أختي الحبيبة، الترمس مفيد جدا جدا لعلاج القلب، مفيد جدا لعلاج القلب، ومفيد جدا جدا للأعصاب، ومفيد للقروح، ويقتل الديدان. الترمس يقتل الديدان ويخفف الصداع. الترمس يخفف الصداع. مع العسل يذهب ضيق التنفس. مع العسل يذهب ضيق التنفس. ومفيد للسعال، ويفيد للمثانة، ومفيد جدا للطحال، ومفيد للحصى، ومفيد للاستسقاء، ويسكن عرق النساء، ومفيد جدا للمفاصل، ومفيد جدا للنقرس. وضمادا مع بذر الكتان يفيد في البواسير، يفيد في البواسير. ومن فوائده لحواء إذا طبخ وغسل الوجه به يحمر لون الوجه ويصلح الشعر، ويصلح الشعر. اتكلمنا حبايبي عن فوائد الترمس، والترمس ليه فوائد عديدة، واتكلمنا عن فوائد الترمس باختصار. ده من البقول لها فوائد كتير، ويعني حاجات بسيطة وحاجات سهلة. هو موجود عند العطار، وموجود في السوق، ومش كتير يعني، مش غالي، ومكلف وبسيط، والإنسان بيتسلى به زي اللب، وأرخص من اللب، ومفيد لحاجات كتير احنا عدناها. وإذا مرضت فهو يشفين، والشافي والله رب العالمين. وربنا يشفينا ويشفي مرضى المسلمين، آمين يا رب العالمين. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وإذا عجبكم هذا المشهد يا حبايبي، فلا تنسوا الاشتراك واللايك وتفعلوا زر الجرس ليصلكم منا كل جديد إن شاء الله بأمر الله سبحانه وتعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.